مرحبا. اليوم رح نتعلم خدعة بالروبكس كيوب. رح يكون عندنا روبكس كيوب بهيدا الشكل، رح نغطيه بالطاقية بثانيتين بس رح يصير عنا هيك. لنعرف أكتر خلونا نكتشف ستيب باي ستيب. قبل ما نبلش هيدي الخدعة كتير مهم إلكن إنه هاي الخدعة كتير بتعتمد على الثقة بالنفس وعلى الطريقة يلي نحن بنقدم فيها هيدي الخدعة قدام العالم، كرمال ما كتير نفرجي تفاصيل. اول شيء لازم تعرفوه انه هيدا مكعب روبكس كيوب محلول من 3 ميلات بس. اذا بقلبه انا هيك لكم شو بيطلع لي. الشيء اللي انت لازم تعمله انه بس تقلبه هيك. برجع بقول لكم بيعتمد انتم كيف عم تقدموا الطريقه، وهيدا الشيء رح نتعلمه هلا خلال هيدا الفيديو. اول شيء لازم نتعلمه كيف نحول مكعب روبكس كيوب مثل هيدا ليصير مثل هيك. خلونا نتعلمها هلا ستيب باي ستيب. لنحل مكعب روبكس كيوب بس من 3 ميلات خلونا نطبق هيدا اللوغاريتم. ركزوا معي. اول شي بدي اعمل اب معكوس، بعدين بدي اعمل تحت، بعدين ميلة الشمال بدي اعملها مرتين، 1 2، بعدين رح نعمل فوق، بعدين من ورا رح نعمل 2 باك، بعدين من تحت 2، نرجع باك 2، نرجع تحت كمان 2، بعدين شمال، قدام معكوس، فوق، تحت، معكوس، يمين، فوق، قدام مرتين، شمال مرة، فوق معكوس، وورا معكوس. بهيدا الطريقة صار عنا بس 3 ميلات من الروبكس كيوب محلولين، 3 ميلات مثل ما شفنا نحن مخربطين. مثل ما انتو شايفين، صار عندي هلا مكعب روبكس كيوب محلول من 3 ميلات ومن 3 ميلات لا. رح اعطيكم هلا خدعة كرمال يبين انه المكعب كلياته ملخبط، كرمال انه ما حدا يقفل الخدعة. اوكي، بس بطريقة فيك. رح خلي الجرين اللي هو مثل شكل 5، رح خلي انا من ميلة فوق واحفظ انه هذا الجرين هو من شكل 5. اوكي، رح طبق هذا اللوغاريتم هون. رح اعمل اب، بعدين رح اعمل رايت، بعدين رح اعمل ليفت مرتين، بعدين رح اعمل قدام معكوس. واحفظ شكل الباترن يلي عندي. ملاحظين عندي هون كله احمر، اوكي، هون عندي ازرق ازرق احمر. خليني احفظها وفرجيهم انه الروبكس كيوب تبعي كله ملخبط، ما فيه شيء مثل بعضه. اوكي، وبرجع عنا لهون بالطريقه عكسيه، بقول لهم انه الروبكس كيوب تبعي ما بو شيء، وبصير اعمل حركات اللي انا عملتها بالعكس. يعني انا رح اعمل هلا هيك، رح اعمل 1 2 من دون ما هن ينتبهوا للخطوات يلي انا عملتها. برجع بعمل هيك وبرجع بعمل هيك. اوكي، ملاحظين انه بعده هون ملخبط، بس هو من ميلتين هلا شو رجع مثل ما انا كان بدي. وبحطه هيك. في يكون انا عم بحكي معهم، اذا انا ما بدي استعمل الطيب، في يكون انا عم بحكي مع شخص هو عم بتطلع بعيوني بطريقه هيك من دون ما ينتبه، بعمل له هيك وبقول له انه ليك انحل. هو عم يطلع بعيوني، بكون انا شو برمت ايدي. وفي استعمل الطاقية. فينا نحط المكعب بهيدا الطريقة، نحط الطاقية. أول ما نحط الطاقية هيك نقلبه بهيدا الشكل من دون ما نكون منتبه، بنقلبه وبنحط الطاقية، بنقول له عد ل2. أوكي، هو رح يقول 1 2، وبنعمل هيك، بنفتح الطاقية، بيكون المكعب محلول. برجع بقول لكم المهم الثقة بالنفس والطريقة اللي نحن بنقدم فيها الخدعة. أول ما ينكشف الروبكس كيوب بهيدا الشكل بنصحكم دغري تشيلوه وتعملوا حيلا حركة هيك كأنه تخربط. ما تخلوا يكتشف أو يكمشوا بعدين، أو يقول لك تعال بدي شوفه أو شيء. ما تعطيه دغري، أنت عمله وخربطه.
بطريقة معينة من دون ما ينتبه، وبلش احكيه بموضوع تاني كرمال ما ينتبه. بتمنى تكونوا حبيتوا هذا الدرس. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب. باي.